اخذت منتج للضخامه وشربت scoop ورا scoop، وكل اللي حصلته بزيادة الوزن عبارة عن دهون وكرش. انا راح اقول لك ليش. اغلب بروتينات الضخامة الموجودة بالسوق عبارة عن شكر على حالها، ويا عيني عليك يوميا scoop ورا scoop، وهذا ال scoop اللي دا تاخذه دا تحصل من عنده اكثر من 30 الى 40 غرام من السكر، بالتالي راح يصير عندك bulk، سمنه، كرش ومشاكل اخرى. اما منتج ال Atomic Mass وحش الضخامة العضلية يتميز باحتوائه على 60 غرام من البروتين، إضافة إلى ذلك 16 غرام من ال BCAA الأحماض الأمينية للاستشفاء العضلي، و5 غرام من الكرياتين ال monohydrate. يتوفر هذا المنتج بوزن 7 كيلو غرام وبوزن 3 كيلو غرام، وكل scoop من هذا المنتج يحتوي على بروتين ذات نسب عالية ودهون صحية وكربوهيدرات موزونة. Atomic Mass اختيارك الأمثل لزيادة الضخامة العضلية الحقيقية، وحط لي خطين جوا الحقيقية. مرياس Group، الجودة أولا.